السلام عليكم خوتي وحبابي، تحية طيبة لجميع المتابعين الأوفياء لقناتي وقناتكم صوفيا جمالي اوفيسيال، دائما في إطار الجديد وأي حاجة كتخص الموندو دي اكسترانخيروس، الخبر من مكانه منكم وإليكم. فالخبر ديال اليوم الإخوان صراحة فرحة عارمة، فرحة لا توصف. كنا عارفين أنه مؤخرا المغرب فرضت واحد الشروط جد قاسية، 5 شروط على إسبانيا. عاد بالمقابل الا بغاو باش يحلوا الحدود ما بين مع سبته ومليليه. وشرحت لكم في داك الفيديو انه واخا المغرب فرضت هاد الشروط على اسبانيا، راه العالقين راه غادي يشوفوا لهم الحل. يعني هاد الشيء ديال فتح الحدود كيبقى ما بين الحكومه المغربيه والحكومه الاسبانيه. العالقين ما خش ياخذوا الجزاء يعني ماشي ذنبهم انهم بسبب هاد الشروط القاسيه يتحرموا ما يرجعوش للبلاد ديالهم. وقلت لكم انه فعلا راه في هاد الايام غادي يكون ان شاء الله اعاده ديال العالقين. يعني هاد الشيء ما عندوش علاقه بهاد الحدود، داكشي بيناتهم يعني السياسه بيناتهم، وانما العالقين ما غاديش يوديو وما عندهم حتى شي ذنب. وراهم جابوا الخبر بانه La delegación del gobierno anuncia el retorno de atrapados hacia Marruecos en los próximos días. يعني وفد الحكومة يعلن عودة المحاصرين بمليليا إلى المغرب في هذه الأيام المقبلة. وغادي نشرح لكم في هذا الفيديو، غنقول لكم الأفواج، كل مجموعة غادي تمشي في فوج معين. صراحة ما قدتنيش فرحة باش أنني نجي لكم بهذا الخبر، وراه موثوق. الفارو دي ميليا والفارو دي سيوتا راهم جرائد اللي معترف بهم، بحال البوي دي إسبانيا، يعني مصادر اللي موثوقة، ما كيحطوش أي حاجة من الطرف. هذا الخبر تنقل اليوم صباحا، تنقل على لسان مندوبية الحكومة صابرينا محمد. Ha anunciado que se va a organizar el retorno de todas aquellas personas que se encuentran en Melilla y desean volver a su país. Estos retornos a Marruecos se harán en varios días y se organizarán de forma conjunta y coordinada entre las autoridades españolas y marroquíes. بمعنى أعلنت أنه سيتم تنظيم عودة جميع الأشخاص اللي موجودين في مليليا واللي بغاو يرجعوا لبلادهم بعد 6 أشهر من المعاناة ومن ظروف العيش القاسية، يعني بسبب أن الحدود كانت مغلقة. وهاد عملية الإعادة للمغرب غادي تتم خلال هاد الأيام، وغيتم تنظيمها بشكل مشترك وبتنسيق ما بين السلطات الإسبانية والمغربية. وأكدت كذلك أنه todos los interesados podrán regresar, pero señala que el proceso que se va a llevar a cabo va a ser de forma escalonada para evitar aglomeraciones. Será delegación del gobierno quien se ponga en contacto con todas aquellas personas cuyos nombres se encuentran en una lista para citarles en el día y hora prevista para su retorno. بمعنى هاد العملية احنا عارفين أنهم مجموعة من الناس اللي كاينين في مليليا وسبتة، يعني بسبب ما تمكنوش يرجعوا المغرب بسبب إغلاق الحدود، وكيأكدوا أنه جميع الأطراف المهتمة غادي يكونوا قادرين للعودة، ولكن العملية غتكون بشكل مكثف. يعني باش يتجنبوا الازدحام غادي يديروا على شكل أفواج، والوفد الحكومي هو اللي غيتصل بجميع الأشخاص العالقين بمليليا. يعني عندهم هما ديجا اللائحة ديال الناس، وغادي يعني أي واحد وردت الأسماء بان الاسم ديالو في القائمة غادي يستدعيوهم وغيتصل بهم الوفد الحكومي شخصيا، وغيقولوا له اليوم والوقت المحدد باش تتم العودة ديالو إلى البلد المغرب. La primera repatriación se va a producir mañana miércoles, serán en torno a 200 personas, de las que se dará prioridad al colectivo más vulnerable que se encuentra en las diferentes dependencias a la ciudad autónoma y también en domicilios particulares. Las siguientes salidas están previstas para el viernes 2 de octubre y el domingo 4 de octubre. Sabrina han indicado que se acordarán nuevas fechas en caso de que fuese necesario. يعني أول فوج غادي يكون غدا الأربعاء 30 شتنبر 2020، يعني ابتداء من غدا ان شاء الله غيمشيو 200 شخص غادي يرجعوه للمغرب. الاولويه غادي تعطى للفئات الاكثر ضعفا اللي كاينين في التبعيات ديال المدينه ديال المليليه، وكذلك الناس اللي محتجزين غير في المنازل الخاصه. ومن المقرر يعني غادي تكون رحلات اللي فيها الفوج الثاني غيكون نهار الجمعه 2 اكتوبر، والفوج الثالث غيكون نهار الحد 4 اكتوبر. وشارت وزاره الصحه الى انه غادي يتم الاتفاق على مواعيد جديده، يعني الى ردوا غدا ان شاء الله 200 شخص وردوا نهار الجمعه عاوتاني واحد الفوج، ونهار الحد ردوا فوج. الا كانوا مازال الناس عاود عالقين غادي يتفقوا على مواعيد جديده، يعني ايام اخرى.
وعاودوا أكدوا في المقال على أنه هاد الناس اللي غادي يرجعوهم سواء كانوا جالسين في منازل خاصة في مليليا، يعني كانوا في شي مراكز خاصة، أو اللي كانوا يعني شي عائلة أو شي أصدقاء مستضفينهم مضيفينهم في الدار ديالهم. ولكن شرط واحد أنه هاد الشخص اللي باغي يرجع يكون استشهد من قبل بأنه راه كان عالق ويعني ما تمكنش يرجع للمغرب بسبب عملية غلق الحدود بظروف الوباء. Por ello, aunque la delegada ha señalado que todos aquellos que desean volver a Marruecos indistintamente se encuentren en las instalaciones de la ciudad autónoma o acogidos en casas particulares de familiares o amigos, podrán hacerlo, pero ha insistido en la importancia de que no se deben desplazar hasta la frontera sin ser citados previamente. يعني خص تكون عالمهم من قبل أنك من العالقين. واحد الاشاره مهمه انه بين كل مغادره اي فوج غادي تكون فتره ديال 48 ساعه. يعني كيف قلنا الفوج الاول غدا ان شاء الله الاربعاء 30 شتنبر، عاد دوز عاود 48 ساعه غينقلوا الفوج الثاني يوم 2 اكتوبر، عاود دوز 48 ساعه ينقلوا الفوج الثالث يوم 4 اكتوبر. يعني علاش اختاروا 48 ساعه؟ هذا هو الوقت اللي غتحتاجه السلطات الصحيه المغربيه لاجراءات اختبارات الكشف على مواطنيها لامتثالا للتوصيات الصحيه ديال الكوفيد عن بلدهم. يعني ضروري غيديروا لهم تحاليل ديال بي سي ار، واللي عنده البي سي ار سلبي هو اللي غادي يمشي في هاد الافواج. وواحد النقطة الإخوان ما نغفلوش عليها، اللي أكدت عليها سابرينا. La delegada ha insistido en que todas las personas que felicitaron su contacto y traslado a la delegación del gobierno su deseo de volver a Marruecos podrán hacerlo, pero muy importante que lo hagan siguiendo las indicaciones de las autoridades españolas y trasladándose a la frontera de Beninsar exclusivamente cuando se les cite para ello. يعني قالت لهم أنه الناس اللي دلاو بانفسهم للسلطات الاسبانيه بانهم راهم من العالقين وباغيين يرجعوا لبلادهم، ضروري غادي يتبعوا التعليمات ديال السلطات الاسبانيه وغادي يمشيو مباشره للميناء، يعني الحدود عفوا ديال بني نصر، غير يطلبوا منهم يعني مجرد ما يتصل بك الوفد الحكومي ما تقولوش لا انا عندي غرض وما نقدرش نمشي مع هذا الفوج تنمشي مع الفوج الثاني. فاش يعيطوا لك صافي جمع حوايجك ولا سمح في حوايجك ورجع البلاد ديالك. راه بركه عليكم من داكشي اللي عشتو من القهره، وكلنا كنا معاكم صراحه، واخا فقط بالهضره ماشي ماديا ولكن معنويا. وكلنا عارفين انه راهم رجعوا واحد الفوج في النص ديال ماي قبل ما كانت يعني ارتفعت لهذا ما وصل الوباء لهذه الكارثه اللي كيقولوا دابا، وهذا العدد ديال ارتفاع ديال عدد الاصابات والوفيات بهذه الحده. في النصف ديال مايو كانوا رجعوا واحد الفوج، ولكن من داك الوقت صافي تقطع الخبر على عوده العالقين بسبته ومليليا، يعني بسبب غلق الحدود. ولكن خص تفهموا واحد الحاجه الاخوان، انه داك الشروط اللي فرضت المغرب على اسبانيا هادوك راه من حقهم، وراه شفنا انه داك الشروط راهم جد مفيده بالنسبه للمغاربه اللي خدامين في سبته ومليليا، وغادي يردوا يعني الكرامه ديال المغاربه اللي خدامين في سبته ومليليا او اللي كيمشيو يترزقوا الله في سبته ومليليا. ولكن باش ما نخلطوش الامور، هادوك الامور ما بين الحكومه الاسبانيه والحكومه المغربيه امور سياسيه ما خصناش ندخلوا فيها العالقين، حيت هما ما عندهمش ذنب، ماشي بسبب دوك الحدود يعني اولا دوك الشروط اللي فرضت المغرب على اسبانيا نجيو حنايا نحرموا ناس من الرجوع الى بلدهم الاصلي. يعني العالقين راهم ابارتي، داكشي السياسه بيناتهم والعالقين بوحدهم. والحمد لله هذا الخبر فرحنا جميع، واخا ما عندناش شي حد من العائله من العالقين ولكن راهم خوتنا منا والينا. فهاد الفيديو خصكم الاخوان تكثروا منه من البارطاج فضلا وليس امرا، فقط لتعم الفائده ونفرحوا الاخوان العالقين بسبته ومليليا انه راه صافي جا تاكيد بانه راه من غدا ان شاء الله غيبدا اول فوج لاسترجاع ولاعاده المغاربه العالقين بسبته ومليليا. نتمنى الناس اللي يلا شافوا الفيديو يشتركوا ويفعلوا الجرس باش يوصلهم جديد بخصوص اي موضوع كيخص الموندو ديكسترانخيروس. نتلاقاو في فيديو جديد والسلام عليكم.